السلام عليكم أصدقائي الطلبة، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان. اليوم غادي نشوفو إن شاء الله هاد البرانسيب ديال لينوبوزابيليتي دي زيكسيبسيون دو تيري أو بورتور. اش كتعني؟ لينوبوزابيليتي راه واحد سي اون اكسبرسيون juridique signifiant que le débiteur d'un effet ne peut opposer au porteur les litiges éventuels qu'il a avec le créancier. اش كيعني هادشي؟ كيعني بأن لو تيري اكسبتور ما يقدرش يقول للبورتور انا ما غاديش نخلصك حيت عندي مشكل مع لو تيرور. دابا في الحياة العادية ديالنا حنا كأشخاص بعيد على التجارة، مثلا واحد جوج الاشخاص ا و بي، ا باع لبي واحد السلعة، ياك؟ هداك بي ما خلصش ا، دونك بي يقدر ما يديرش ليه لا ليفريزون ديال ديك السلعة، عنده واحد ليكسيبسيون دو نون بايمون. شنو هي ليكسيبسيون؟ ليكسيبسيون هو لو موين دو ديفونس qui permet au débiteur de ne pas exécuter sans obligation. هو واحد الأداة ديال الدفاع اللي كتسمح لهداك الشخص المدين بأنه ما يقومش بالواجبات ديالو. في هذه الحالة عندنا شخص أ وشخص بي، هذاك الشخص بي الواجب ديالو خصو يخلص، والشخص أ الواجب ديالو خصو يليفري. الوغ هداك إلا ما خلصوش يقدر يقول ليه ليكسيبسيون دو نون بايمون أنا ما غاديش نليفري لك. هادي سي اون اكسيبسيون، هادي في الحالة العادية ديال جوج أشخاص عاديين. ولكن ملي كندخلو لو موند دي زافير و سبيسيالمون لا لتر دو شونج، ملي كتصاوب لا لتر دو شونج و كتمشي عند لو تيري و كيدير ليها لاكسبتاسيون، و هداك البينيفيسير الأول ديالها اوندوسيها لواحد آخر، و هداك كيزيد اوندوسيها و كتبقى غادا كدور، واحد النهار كيجي داك لو بورتور فينال عند لو تيري باش يتخلص. الوغ هداك لو تيري ما يقدرش يقول ليه لا انا ما غاديش نخلصك حيت مثلا لو تيرور راه ما جابش ليا ديك السلعه اللي كنت متفق معاه عليها، ولا لو تيرور انا كنت متفق معاه على واحد السلعه هو جاب لي واحد السلعه اخرى، اذا انت ما غاديش نخلصك. لا، هاد البرانسيب ديال لينوبوزابيليتي دي زيكسيبسيون دو تيري او بورتور كتقول لك اسيدي انت لو تيري غتخلص لو بورتور في الفلوس ديالو، ولا عندك شي مشكل مع لو تيرور ما جابش لك السلعه ولا جابها لك ناقصه ولا ماشي هي هذيك الكاليتي اللي اتفقتوا عليها، غادي تتابعو هو بينك وبينه، ولكن لو بورتور خاصك تخلصو. وإلا كان عندك شي مشكل مع دي بورتور بريسيدون غادي تحل المشكل معاهم ديريكتومون، ولكن هاد البورتور فينال غادي تخلصو. شنو هما هاد لي زيكسيبسيون؟ ليكسيبسيون دو كومبونساسيون ا ليغار دو تيرور او دان بورتور اونتيريور. ما يمكنش يجي عندك هداك البورتور وتقول ليه لا راني درت الكومبونساسيون. شنو هي الكومبونساسيون؟ هي مثلا انا بعت لك واحد الحاجه وكنت سالك شي حاجه، كنت سالك الفلوس مثلا 10,000 درهم، وكنقول لك في بلاصه ما تخلص ليا 10,000 درهم وانت شركه ديال الصباغه، اجي صبغ ليا الحيوطه ديال الشركه ديالي، كنديروا لا كومبونساسيون، يعني خدمه مقابل خدمه، بحال كنعوضو ما كتخلصنيش. ما يمكنش تمشي عند لو تيري اكسبتور وانت بورتور ويقول لك لا راني درت له الكومبونساسيون ديال هاد الفلوس اللي كاين في هاد لا لتر دو شونج، راني دارت الكومبونساسيون مع لو تيرور، راني درت ليه حتى انا واحد الخدمه اخرى وقال لي بلا ما تخلصني في ديك الفلوس ديال لا لتر دو شونج دير لي هاد الخدمه، ولا درت الكومبونساسيون مع واحد البورتور اللي قبل منك قال لي انا لا ما تخلصنيش دير لي هاد الخدمه هادي. لا، في هاد الحاله غتخلص هذاك لو بورتور فينال، وهذاك لو تيرور ولا لي بورتور اونتيريور غادي تمشي الا قدمتي لهم شي خدمه اون كومبونساسيون ديال داك لا لتر دو شونج غتقول لهم يخلصوك فيها حيت انت خلصتي هذيك لا لتر دو شونج. ليكسيبسيون الثانيه بازي سور لو دول دو تيرور
أو sur une cause illicite. هنا تدليس ديال داك لو تيرور كيدير لك شي تدليس ولا كتكون شي لا كوز ديال داكشي اللي بيناتكم داك الكونطرا السبب ديالها illicite غير قانوني. ولا l'exception basée sur l'absence de cause, une exécution de l'obligation du tueur. هادي هي يدوي عليها بأن لو تيرور كان خاصو يليفري واحد السلعة ولكن ما ليفراهاش. هذا لا يعني ما غتخلصنيش أنا اللي أنا بورتور فينال، لا غتخلصني وغتمشي عند لو تيرور وغادي تتابعو حيت ما دارش ليكزيكسيون ديال لوبليغاسيون ديالو، ما ليفراش لك هاديك السلعة اللي كنتي متفق معاه عليها. دون تو لي كا الحالات كلهم le porteur ne peut se prévaloir de l'inopposabilité des exceptions que si le tiré a accepté la trêve. جميع الحالات الحامل ديال لا لتر دو شونج ما يمكن ليه يتمسك بهذا المبدأ ديال عدم فرض الاستثناءات إلا إلا كان لو تيري ديجا دار لاكسبتاسيون ديال هذيك لا لتر دو شونج. يعني ضروري لاكسبتاسيون باش تستافد من هذا المبدأ ديال لينوبوزابيليتي دي زيكسيبسيون، خاص لو تيري يكون ديجا دار لاكسبتاسيون ديال هذيك لا لتر دو شونج. هنا نشوفو لي زيكسيبسيون اوبوزابل او بورتور. Cette règle de l'inopposabilité des exceptions n'est cependant pas absolue. هذا البرانسيب ديال l'inopposabilité des exceptions راه ماشي مطلق، راه دائما كيكون في الصالح ديالك وعندك الحق، دائما غادي تمشي وغادي تخلص. لا، كاينين شي حالات اللي ما كيخدمش فيهم هذا المبدأ. شنو هما؟ Autrement dit, il existe bien des exceptions que le tiré peut opposer au porteur. Tels sont les cas lorsque كاينين des exceptions اللي يقدر لو تيري اسباب اللي لو تيري يقول لك انا ما غاديش نخلصك انت كو بورتور اون طون كو بورتور فينال، ما غاديش نخلصك. يعني هاد الحالات اللي دوينا عليهم من قبل بانه دائما البورتور فينال خاصو يتخلص لو تيري يخلصو، ولا عنده شي مشكل مع لو تيرور ولا مع لي بورتور اونتيريور خاصو يريقلو معاهم ديريكتومون. هو راه ماشي ابسولي، ماشي مطلق، ماشي ديما. كاين ديكا اللي يقدر ما يخلصكش واخا انت بورتور فينال ما يخلصكش. شنو هما هاد لي كا؟ لو تيرور ا اون اكسبسيون بيرسونيل كونتر لو بورتور. الا كان هاد لو تيري عنده واحد ليكسيبسيون عليك نتا، عنده واحد المويان دو ديفونس qui lui permet de ne pas vous payer, de ne pas exécuter l'obligation ديالو. مثلا compensation، مثلا انت تيري ياك لو تيري وانت بورتور، انت قبل من لاشيونس مشيتي عندو وقلتي ليه اجي نديرو لا كومبونساسيون، اجل ديالها مازال موصلش، في بلاصة ما تخلصني دير لي هاد الخدمة هادي. ما يمكنش تاخد داك الخدمة ومن بعد تمشي عاوتاني وتقول ليه خلصني. في هاد الحالة ما يخلصكش بيان سور، ما يمكنش غتخلص جوج المرات. الحالة الثانية لو تيري بروف كو لو بورتور ا اجي سيامون ا سون ديتريمون. لو تيري كيبرهن بأن الحامل ديال هاد لا لتر دو شونج تصرف عن علم للصالح ديالو. par exemple مثال sachant que le tiré lui opposerait une exception de compensation. مثلا لو تيرور الأول دار كومبونساسيون مع لو تيري، متابعين معايا ياك؟ متبعين معايا. لو تيرور صاب لا لتر دو شونج، صيفطها لو تيري، دار ليها لاكسبتاسيون، بقا جالس كيتسنى في لاشيونس. قبل من داك لاشيونس قال ليه اجي، هذا لو تيرور قال لو تيري دير ليا الكومبونساسيون، دير ليا واحد الخدمة ولا شي حاجة ولا عطيني شي سلعة من عندك نتا عاوتاني
نكومبونسيو بها داك السلعة اللي عطيتك ولا ديك الخدمة اللي قدمت لك. في هاد الحالة كيقدم ليه داك الخدمة ولا كيعطيه ديك السلعة اون كومبونساسيون ديال ديك السلعة ولا ديك الخدمة اللي قدم ليه هو. لو تيرور عارف راسو بأنه إلا مشى دا ليه ديك ليطر دو شونج يقول ليه أنا راني قدمت لك هاد الخدمة هادي، ولا مثلا أنا راه درت ليك هاد ولا عطيتك هاد السلعة في المقابل ديال ديك السلعة اللي بعتي ليا. هو عارف بأنه إلا مشى عندو غادي يقول ليه هاد الهضرة. ألور هنا لو تيرور اش كيدير؟ اون كونيفونس افيك ان تيير، بالتوافق مع واحد الشخص ثالث، اش كيدير؟ كي اوندوسي لهاد الشخص، كيقول ليه هاك هاد لاطريط، كيكتبها ليه في سميتو وكيقول ليه انت غتمشي عند فلان وتقول ليه يخلصك، وراه ما يمكنش ليه ما يخلصكش، حيت الا عنده شي مشكل معايا انا راه غادي يجي يريقليه معايا نيشان، انت غتخلص وعاد باش غادي يجي هو يتابعني. سو نوفو بورتور سوري دو موفيز فوا، هاد البورتور هذا كتكون النية ديالو خايبة. علاش؟ حيت هو عارف بأن لو تيرور راه ديجا تكومبونسا في داكشي اللي كيتسال، ومع ذلك خدا داك لا ليتر دو شونج وغادي بوجهو حمر عند هداك لو تيري مسكين وكيقول ليه خلصني. ولكن هادشي دابا اللي دوينا عليه كله خاص لو تيري يبرهن بأن دار الكومبونساسيون لو تيرور، وهداك لو تيرور مني دار ليه الكومبونساسيون شد هاديك لاطريط ومشى عند واحد ولد عمو ولا عند واحد صاحبو وقال ليه غادي نعطيك هاد لاطر دو شونج وانت غادي تمشي عند لو تيري وراه غادي يخلصك سويفون لو برانسيب دو لينوبوزابيليتي دي زيكسيبسيون، اللي كيقول بانه ملي كيجي عندك البورتور فينال خاصك تخلصو، ما تقولش ليه لا راني درت كومبونساسيون مع لو تيرور، خلصو وسير عند لو تيرور بينك وبينو، المشكل ديالك مع لو تيرور حلو بينك وبين لو تيرور، انا خلصني في الفلوس ديالي. هنا هاد لو بورتور كيكون دو موفيز فوا، عارف اشنو واقع هو، بنية خايبة داخل هاد لافير هادي، بغاو مسكين هداك لو تيري ياخدو ليه الفلوس ديالو ظلما وعدوانا ويبقاو يجرجرو فيه. والحالة الثالثة le tiré prouve que le porteur est au courant du tirage de complaisance. Le tiré كيبرهن بأن هذاك البورتور عارف بأن هذيك لا لتر دو شونج دار ليها لو تيراج بار كومبليزونس، يعني ما كايناش واحد لاكوز، غير تصاوبات هذيك لا لتر دو شونج، غير هكاك. لي زيفي دو كومبليزونس اي دو كافالري دوينا عليهم في الفيديو نيميرو 4، هذا غادي نسميه فيديو نيميرو 4 بيس. هاد القضية ديال تيراج دو كومبليزونس رجع للفيديو نيميرو 4 باش تفهم شنو هما لي تيراج دو كومبليزونس، ولكن في هاد الحالة أيضا خاص لو تيري بروفي هادشي اللي كيقول. وفي الحالة الرابعة لو تيري découvre des exceptions résultant de droit combier. هنا كيكتشف بأنه كاين شي حوايج اللي كاينين في هاد الدروا كومبير، مثلا دوك لي مونسيون اوبليغاتوار ما كايناش شي وحده فيهم، شي واحد مسيني في هاديك لاطر دو شونج ما عندوش لا كاباسيتي، حيت قلنا بارمي لي كونديسيون دو فون خاص لا كاباسيتي ديال لي بارتي اللي كيسينيو في هاديك لا لتر دو شونج، حيت لا لتر دو شونج سي ان اكت دو كوميرس بار لا فورم. في هاد الحالات هادو يقدر لو تيري ما يخلصش لو بورتور فينال، ولكن من غير هاد الحالات خاصو ضروري يخلص، ولا عنده شي مشكل مع لي بورتور بريسيدون ولا مع لو تيرور كيمشي وكيتابعهم ديريكتومون. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد البرانسيب هذا. الا ما فهمتوش شي حاجه كتبوا لي في لي كومونتير غادي نجاوبكم ان شاء الله في اقرب وقت. كنتمنى لكم كامل التوفيق.
والسلام عليكم ورحمة الله تعالى